السلام عليكم وليداتي وبنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا على خير. المهم ديك العماره ديال البطبوط انا زدت عليها شويه د الكفته، والكفته مشويه. هادي راها كفته مشويه زدت على هاد البطيبيطات معمرين، وهذا مكان راه كيجيو زوينين وبنات. انا ما كانش كفته مشويه راه كطيبوها بحال اللي بحال دابا ديال البانين، راه كتكون عند اي واحد تديرو في ديال البانين داك اللي كنسخنوا فيها الخبز، ولا كديروه غير في مقيله ناشفه وكديوه كتجيبوه بحال هكا تصوطيوها، راه كتجي حتى هي بحال المشويه. المهم هذا مكان، المهم هذا مشويه وانتم مالي الخير، كل خير في دارو، طيبيطات معمرين.